أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيم ميم سبر جم ميم دو سبر من جمن غين بيش غو فا ألف مد سبر ثا همزة دو سبر أن غثاء همزة حا سبر أح واو كري سبر وا أح وا ميم عين بيش مو تا سبر تا دال دو سير دين معتد همزة سبر فا يا سير في ميم دو سير من أفي من همزة سير إي ذال ألف سبر ذا تا تا بيش توت لام كري سبر لا إذا تتلى نون ألف سبر نا را دو سبر ون نار حا ألف سبر حا ميم سير مي يا سبر يا تا دو سبر تن حامية إذا تتلى نار حامية إذا تتلى نار حامية تاسين بيش تس قاف كري سبق قا تسقى ميم نون سيد من عين يا سبق عي نون دو سيد من عين همزة كري سبق نون سيد ني يا سبق يا تا دو سير دين آنية تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ميم ميم سبق من با سبق با خا سير خي لام سبق لا من بخيل لام سبق لا يا ميم بيش يم با سبق با ذال نون سبق ذن نون سبقنا لينبذن ميم ميم سير ميم با عين سبق بر دال سير دي ميم بعدي ميم ميم سير ميم با يا سبق باي نون صاد سير نص صاد لام بيش صل با سير بي
من بين الصلب لام سبر لا نون سين سبر نس فا سبر فا عين ميم دو سبر عم لنسفعا با نون زيد بن نون ألف سبرنا صاد سير صي يا سبر يا تا سير تي بالناصية لنسفعا بالناصية با سير بي ذال ميم سبر ذم با سير بي ها ميم سين هم بذم بهم ميم بيش مو طه ها سبر ته ها سبر ها طه ها سبر طه ها سبر ها را سبر را تا دو سير تين مطهرة مطهرة